صباح الخير عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اخباركم؟ نتمنى تكونوا يا ربي في احسن الاحوال، بصحة جيدة يا ربي. جيت نفطر هنايا الصباح عند ماما. ايوا بغيت نشارك معكم الفطور ديالنا البنات اللي صايبت لنا اختي شي دعاء، الله يخليها ليا يا ربي والله يحفظها. المهم ها نتوما بقاو مع الفيديو. عندي اختي دعاء كتعرف ما شاء الله دير الزيزه. ايوا هادشي اللي كاين. ضحاك دعاء، والله يمسخك، تي درتي رزيزه. انا كنكذب وانت خليني غادا في الكذوب. قولي لي شريتيها البارح ما تعرفيش؟ وباز هاد الرزيزه البنات شريتها من الخبازه، راه شاده فيكم وانت زعما تهضر ساعة والو. ايوا هادو دارتهم خالتي رشيده، جابتهم ليا الله يكثر خيرها. وهذا البغرير درتو دودو. حنا البنات فطرت وساليت وجيت للدار لبست حويجاتي. المهم هانتوما معايا. شوفوا دابا ان شاء الله باذن الله غادي الحفلة ديال ولد خالتي، عنده حفلة ديال عيد الميلاد، ماشي حفلة عيد ميلاد، حفلة النجاح. وعرضت علينا خالتي، ودابا ان شاء الله باذن الله خارجين. شوفوا نوريكم غير شنو لبست. لبست هاد السويك وهاد الكسيوه مع كاين البنات الصاد داكشي، ما لبست غير سبرديله مع الدراري وداكشي، ما بغيتش نلبس ال talon وصافي. ولدي راه لبس عادي normal، تيشيرت وشورت وصافي. حنا غنمشيو ان شاء الله باذن الله عند خالتي، راه عارضه علينا دابا. والمهم صورت لكم من الدار حنا خارجين. المهم انتم معايا غنمشيو واحد القهوة عارضه علينا خالتي اليوم. ايوا المهم بقاو معايا البنات غنصور معكم كلشي. داكشي علاش دابا درت لكم فيديو من الدار. سمحوا لي البنات راه كنبغي نصور لكم مع الشعا، نشعل ديما الضو هكا مزيان. ايوا صافي البنات حنا دابا غنمشيو. المهم حتى نخرج حتى نوصل نصور معاكم. يلا بسلامه. حنا طلعنا للطوموبيل هما الدراري صافي. عرفتي واحد الحرارة البنات. دابا غادي نديماري ان شاء الله باذن الله. غنخبيها لك تجي مع الموطور، غنديرها مع ودابا ماما دابا غاديين. يلا البنات تنرجعوا ان شاء الله غنصور معاكم دابا الطريق. حنا غاديين دابا ان شاء الله باذن الله عند خالتي. الحرارة ديماري الطوموبيله تسخن شوية ان شاء الله باذن الله وغادي نمشيو. المهم البنات واحد الصهد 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 الموت ديال الصهد اليوم. والمهم انتم معايا تنوصل نصور لكم. شوفوا البنات دابا حنايا شدينا الطريق ان شاء الله باذن الله لسلا، غنمشيو عند خالتي. شوفوا على الجو كي داير، الصراحة الجو زوين. هذه الطريق ديال سلا. دابا حنا غاديين من قنيطره ان شاء الله غادي لسلا. المهم البنات هانتوما معايا ان شاء الله حتى نوصل نشارك معكم اجواء الحفلة. المهم هنا كيف ما كتشوفوا في هذا الفيديو هذا راني وصلت عند خالتي بخير وعلى خير. هنا جيت لقيت حبيبه ديالي مسكينه نهيله بنت خالتي واحله. ايوا ماشي زعما واحله في روينه ولا هادي، غير باقي ما كملاتش تستاف وداكشي. وقالت لي عافاك اسماء اش تقدري تعاونيني؟ قلت لها علاش لا حبيبه ديالي، حنا عائلة، علاش لا ما تعاوناش، علاش ما زعما علاش ما نتعاونوش. ايوا جيت هنا بقيت نقاد مع بنت خالتي البلاطويات وداكشي، كتوريني كتقول لي، كنقول لها شنو ندير، كتقول لي هي ديري اللي بغيتي اللي بان لك ديري. مسكينه كبرات بيا الله يجعل ربي يكبر بها، ديما كتقول لي ديري داكشي اللي بان لك زعما ما شاء الله وصافي. الله يخليها ليا والله يسهل عليها يا ربي في شي ولد الناس، وسهل على ربي في الاول في قرايتها هو الاول ان شاء الله ربي يحقق لها كاع ما كتمنى لها هي البنات خالتي كاملين وجميع العويتقات وجميع بنات المسلمين يا ربي، وجميع حتى البنات اللي كيتبعوني حتى هما يا ربي تسهل عليهم يا ربي وتجعلهم ايامهم ما شاء الله كلها سعادة وفرح. هنايا هادشي كله صيباتو بنت خالتي ما شاء الله نهيله بيديداتها، صيبات les quiches، صيبات ميني بيتزا. انا قديت الصراحة كلشي في البلاطويات، درت هاد les quiches في البلاطويات. الحلوة لقيتها كتستفها هي وعمها، تحية لعمها من هاد الفيديو هذا، تحية لكمال انسان خلوق الله يعمر ليه الدار ما شاء الله، الله يسهل عليه حتى هو يا ربي من هاد الفيديو هذا. شنقول لكم هنايا تعاوننا، كمال كان كيستف الحلوة وانا كنت كنستف هادشي ديال المملحات. ايوا صافي هنايا راه سالينا وخرجنا وستفنا كلشي في الطوموبيل. الطوموبيل الاولى ديال عمي مشات، راجل خالتي كنقول ليه عمي، مشات شارجه مسكين الطوموبيل وحنايا تبعناهم دابا. المهم هذه هي نهيله ما شاء الله يا ربي تحفظها ويا ربي تخليها لخالتي. المهم هنا مشينا لقهوه باسو، خالتي دارت الحفلة ديال الباك لزكريا في قهوة ديال باسو. ان شاء الله يا ربي كنتمنى ليه النجاح ديما في حياته زكريا. من هذا الفيديو هذا كنقول ليه مبروك النجاح، عقبال ان شاء الله الشهادة الكبيرة يا ربي، جيب لنا شي ديبلوم يا ربي، تخرج لنا شي حاجة كبيرة الله يسهل عليك يا ربي انت وجميع وليدات العائلة. شو ديال الدخلة. هنايا حاولت نحيد الصوت، راكم عارفين الموسيقى وداكشي. قلت نشرح لكم بلا موسيقى، حيت déjà هنايا تلقى الموسيقى من يكون الجوق كيغني ماشي مشكل، ملي كتكونوا تلقين شي موسيقى راكم عارفين اليوتيوب كيضرب لك الفيديو كيقول لك منع الموسيقى، راكم عارفين copyright. المهم هنايا البنات حطينا هذاك الشيء كامل السربايه، حطينا لهم الحلوة، قال لك غادي يقدموها هي الاخرى. صافي هنايا قال لك غادي يقدموا، غادي يعاودوا يستفوا هاد البلاطويات اللي حنا استفناهم في الدار، غيستفوهم هما في الطباصل ديال ال resto. هاد قهوة ديال باسو البنات اللي بغى يعرفها فين جات، راه جات في بوقنادل في سلا، جات في سلا في بوقنادل. المهم هادي chez باسو كيديروا فيها الموسيقى، كلشي كتغدي فيها الطويجنات، الشي فيها ديما فيها الموسيقى، ديما فيها النشاط، ديما زوينة، وكتخلصي الدخلة في الباب وعاد كتدخلي. المهم هما دابا حنايا هنا حنا معروضين، جينا هنايا باش نحتفلوا بخويا زكريا. صافي هنايا كما كتشوفوا انايا دابا وقفت على السربايه، قالوا لي شنو نديروا داكشي، قلت لهم صافي غادي يسربيو هادشي. دابا هما مساكن قالوا لي شوفي اختي حنا غادي نقادو هادشي في الطباصل. هي دابا نهيله مشات لعند الضياف باش تشوفهم هي وخالتي وداكشي، ويشوفهم شنو بغاو وشنو يستقبلوهم، يعني شنو يشربوا وداكشي. راكم عارفين ضروري ملي كتكوني واخا كتكوني عارضه على شي واحد في الزنقة خاصكم ضروري تجلسوا معاهم وتستقبلوهم. المهم هنايا دينا معنا المملحات، دينا معنا هداك الشيء اللي دارت نهيله في القهوة. صافي هنا ودارت البطبوط ودارت بيتزات ودارت mini burger. هنا دابا السربايه غادي يتكلفوا باش يقادوا الطباصل، جابوا الطباصل ديال ال resto وحاولوا يقادوا هادشي، حيت دايرين واحد الطبلة طويلة فيها يعني تقريبا شي 30 واحد ولا 40 واحد على ما اظن، حيت كانوا غير صحابو تقريبا، هو اللي عارض على صحابو، وكانوا غير الدراري، ما كانوش ناس كبار، كانت غير عمتو وكانت واحد نسابهم وصافي وصحابو، غير الدراري الصغار ديال العائلة، غير les jeunes هكا، غير اللي كيقراو داكشي. ما عرضوش على la famille كاملة، قالوا حتى من بعد غيديروا لهم عرضه، الناس الكبار غيديروا لهم عرضه في الدار. صافي هادشي اللي كنقروا. صافي هنايا عرضوا غير على الشباب كيف ما كيقولوا، غير على الشباب. صافي هكا فرحوا به، وحتى هو فرح مع صحابو. normalement هاد الحفلة ديالو هو مع صحابو، يفرح يضحك يدوز هاد اللحظة هادي ما كتعوضش، اللحظة ديال الطفولة ما كتعوضش والله. المهم صافي هنايا انايا وقفت عاونتهم شوية، غير كنصور ماشي وقفت كنسربي. قالوا لي لا اختي ما ديري والو، حنا غادي نقادو كلشي، انت غير صوري وخدي راحتك. صافي انا حيدت هنايا الصوت كيف ما كتشوفوا الموسيقى، راه تما كانت قدامي الموسيقى، من بعد غادي تشوفوا الجوق وتشوفوا هكا النشاط هو شاط. المهم هنايا كان انا واقفة عليه كنصور السرباين. المهم هاد السرباين الله يعمر لهم الدار ما شاء الله، دراري خلوقين مربيين، شوفوا مساكن قادو صايبو عمرو العواصر مع نهيله ما شاء الله ما شاء الله عليها، الله يحفظها يا ربي يا ربي. دعوا لي مع نهيله في هذا الفيديو يا ربي تحفظها من كل شر يا ربي، والله يحفظها والله يخلي لها صحتها والله يخلي لها هاد اليديدات هادو ما شاء الله يا ربي تحفظها. المهم نهيله هي اللي دارت هاد الحلوة هادي، هي اللي دارت هاد la tarte ما شاء الله بنينه، ما نقدرش نوصف لكم واحد البنه. لا بغات شي وحده دير la commande ديال la tarte تواصل معايا، انا نصيفطها عند نهيله على الراس والعين. المهم غتصايب معاكم نهيله، راه غتصايب معاكم على حسابي، قولوا لها من طرف اسماء وغتصايب معاكم. صافي صافو ويلي البنات صافو، بغيت نقول لكم صافي قلت لكم صافو. المهم نهيله غتشدني في هذا الفيديو غتقتلني، غتقول لي واش انا ما حيلتي القراية ولا ما حيلتي الحلوة. المهم شوفي نهيله من هذا الفيديو سمعي، صايبي الناس la commande ونقصي ليهم على حسابي. صافي اللي قال لك من طرف اسماء نقصي ليه. المهم هنايا نهيله صيبت العصير، ايوا هنايا السربايه صافي جابوا باش يقادوا داكشي. نهيله بغات دير كلشي ديال الدار، قالت لك هذه حفلة خص كلشي يكون ديال الدار. ايوا صافي المهم عاد وجدت العصير وصافي. هنايا السي الغزال ديالي ديال ولدي جا تبرع كلا وشرب ومشى، قال لي ماما بغيت العصير، راكم عارفين الدراري بغيت العصير بغيت هادي بغيت هادي. صافي مسكين كان جاه الجوع ما بغاش ياكل في الدار، وحتى فاش مشينا عند خالتي راه والله الا خالتي مسكينه حطات الغدا، قالت لنا اجيو نتغداو عاد نمشيو، حطات الغدا وما بغاوش ياكلوا ليا، بقاو ملهيين مع اللعب حتى جينا للقاعه جا الجوع. المهم هانتوما بقاو مع الفيديو. كان تجيبيه الشباب الشباب. هاتي ما هزيتش معايا الفلوس كنت على الفوق. يلا اجي اجي. مبروك مبروك. هو راه خاصك تكون مع الحلوة، خاصك تكون مع الحلوة. سير سير. مبروك فرحتنا. وي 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 وي. صلاة السلام على رسول الله. إلى الشيخ سيدنا محمد. البصل عندك؟ البصل كلشي كاين. هنا عندك، جيبهم صح. المهم هنايا صافي سالينا الحفلة ديالنا، ومهم كلينا والحمد لله. الله يخلف على خالتي على هاد العرضه، وان شاء الله يا ربي يسهل عليها ويسهل على وليداتها، وعقبال ان شاء الله لولد حبيبي حتى هو كنصور فيه ادم، عقبالي ان شاء الله يا ربي حتى هو يا ربي ينجح ويشد البكالوريا ديالو ان شاء الله يا ربي. الله يسهل عليه. المهم هنايا راه ماشي غير ولد خالتي اللي نجح في الباك، حتى ولد خالتي الاخر حتى هو نجح في الباك. الله يسهل عليه، طه مسكين، الله يسهل عليه يا ربي ويحقق له كاع جميع الامنيات تاعو، هو ووليدات العائلة كاملين اللي نجحوا هذا العام في الباك، الله يسهل عليهم كاملين، والله الا فرحنا لهم من القلب. المهم هنايا هاد القهوة ديال باسو البنات راه كيلعبوا فيها الدراري الصغار، كاين les jouets، يعني ما تخافوش على وليداتكم، كتمشيو تقهواو وتخليهم هنا يلعبوا. حكينا البنت اللي كتقابلهم وكل شيء صافي. هنا راه ولد حبيبي مجمع هو ولد خالتي هنايا، صافي كيما كتشوفوا راه جالسة شاده فيهم. صافي هنايا كلشي مشى، بقينا غير حنايا غادي نمشيو دابا في حالاتنا. صافي جمعنا ومشاو الناس وداك الشيء، غير الدراري لعبوا شويه، هي خالتي كتشير ليا. المهم صافي هنايا مشينا دينا الدراري دوروا شوية وضربنا التصويرات هنايا فنينا البنات، ضربنا التصويرات هنايا الوليدات مع هكا كيتصوروا مع الحولي. صافي ولقيت كنت انا في الاول ما لقيتهمش، بقيت كنقلب على ولدي حتى جيت قالوا لي ما تخافيش عليه راه في الامان. جيت لقيته هنايا، لقيت هبه وسهيل كيلعبوا معاه خوين زين. ولادي مساكن كيحماقوا على الدراري، يلعبوا معاهم ويفوجوا معاهم، ما كيبغيوش كاع يتفرقوا عليهم. اي والله يحفظهم يا ربي ويحفظ جميع وليدات المسلمين. صافي هنايا راه اش نقول لكم، الحفلة كاملة وانايا في الحفلة وولادي راهما كيلعبوا في الالعاب. داهم عمي لعبهم تماك، دا سهيل ودا الدراري كاملين، دا زكريا، اويلي على زكريا عندهم تراجم، دا وليداتي انا ودا وليداتو حتى هو لعبهم تماك الحفلة كاملة، حنا tranquille الحمد لله. صافي هنايا البنات هانتوما هاد البلاصة ديال الطواجن، وهنايا هاد البلاصة هادي شوفوا ما شاء الله فيها البط، شفتوا عندهم كلشي زوين، منظر زوين. وليت واحد شي فيرما وما عندوش شي فيرما فين يمشي يجي لهاد القهوة باسو. المهم راه ما شاء الله المغرب فيه بزاف ديال القهاوي، انا كنهضر غير على اللي في la région ديال سلا وبغى يفوج يجي ليها. هذا راه ماشي اشهار، انا غير كنقول وصافي، انا ملي كنمشي شي بلاصة كتعجبني كنقول لكم لا بغيتو تمشيو ليها وصافي. المهم هنايا دابا غادي نمشيو ان شاء الله دابا في حالتنا للدار، حيت هنايا الدراري ما بغاوش يتفكوا لينا من الالعاب، ما بغاوش الصراحة. صافي هنا دوزنا النهار غزال البنات، فوجنا وضحكنا. غادي نمشي للدار وغنشارك معكم الهدايا اللي جاو لزكريا. نسيت البنات ما قلتش لكم بان هاد الكافي راه فيها حتى مسبح، فيها حتى la piscine، كيجيو الناس هنا يعوموا، فيها مسبح باسو. مهم هي مسبح و restaurant وفيها كل شيء، فيها موسيقى، قهوة، فيها café restaurant ومسبح من الفوق. المهم هنايا كاين واحد ال côté دايرين la piscine ديال الدراري الصغار وديال الكبار كيعوموا. صافي حيت كنت نسيت ما قلتهاش لكم، حتى كنت دابا رديت الفيديو وشفت بان مسبح، نسيت ما قلتهاش لكم، زعما تفكرت باش تعرفوا فيها حتى la piscine. صافي هنايا صورت لكم هنايا هاد الدجيجات الانواع ما شاء الله. صافي هنايا راه مشاو سبقوني، دابا ان شاء الله باذن الله غادي نمشيو حنا في حالتنا للدار. بغيت نقول لكم البنات في هذا الفيديو اللي ما مشاركش في القناة ديالي اشترك، وبالنسبة للناس اللي اشتركوا في القناة ديالي مرحبا بكم، الف الف مرحبا، قناتكم مرحبا بكم. ولا عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا like وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. وعافاكم البنات الله يخليكم ديروا like باش يطلع الفيديو، حيت راه شحال من واحد كيتفرج كنتو غير هذاك العدد اللي كيتفرج كيدير like راه مزيان، راه تقدروا ديروا like، ولكن ما عندكمش، الا ما كانش عندكم الجيميل البنات راه ما كتحسبش ليا، خصكم ضروري تدخلوا بالجيميل ديالكم، تكونوا دايرين الجيميل باش تحسب ديك like. وشكرا لكم من القلب، وسمحوا لي لا شفتوا مني شي حاجة ما عجبتكمش سمحوا لي. المهم بقاو مع الهدايا اللي جاو لزكريا، جاتو هاد البارفان، جاتو هاد المكانة. شوفوا انا حيدت الصوت حيت كاين صداع بزاف البنات، كاين صداع والله، كاين الدراري الصغار وداكشي. وصلنا هنا للدار كان صداع. المهم جاتو هاد ال pack ديال البارفان، وجاتو هاد المكانة زويونه الله يكثر خيرو هذا اللي جابها ليه ولا هادي، حيت هما راه كانوا بنات ولاد اصدقاء ديال ولاد المدرسة. المهم حتى هاد الريحة هادي زوينة شميتها عجبتني. وجاتو حتى هاد البارفان هادي. هو كيوريني، كنقلت له اجي اجي نصوروا دوك الهدايا اللي جاوك في عيد الميلاد، ما انا عزيز عليا التبرقيك. وجاو حتى هادو. هانتوما، انا عزيز عليا نشوف الكادويات، واش نتوما فحالي؟ ايوا قال لي علاش لا بنت خالتي، نوريهم ليك. مسكينه هو بدا كيدير، انا كنصور، قلت له ما تفلتش منها. شفتوا هانتوما حتى هاد البارفان، جاو les parfums بزاف. جاتو هاد البارفان حتى هي، جاتو هاد المكانة اللي جابتها له بنت عمتو، زوينة وفرح بها وعجباتو، فنه. وجابت له عاوتاني، شكون اللي جاب له هذا؟ ما عرفتش شكون اللي جابو له، جاب له قال شي صاحبو كيقرا معاه ولا ما عرفتش شكون. المهم هاد الهدية هذه حتى هي زوينه، فن. هاد ال survêt صيفية فيها شورت وتيشيرت، حتى هي عجباتني الصراحه. وجاتو عاوتاني هذه حتى هي، شفتوها؟ ها هي تيشيرت شورت ديالو، حتى هي زوينة الصراحه. انا كيعجبوني هاد ال style اللي دابا ولا خارج. وجاوه الفلوس، ما عرفتش شحال جاوه، واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة. اها شحال جاتو تما؟ 1300. وعاد جاتو وقال جاو فلوس اخرين من غير هذوك الفلوس. وجاتو هاد السبرديله هادي حتى هي زويونه. يستاهل مسكين، يستاهل، انسان ظريف وخالق. وجاب ليه باباه cadeau هذا ديال السفر حيت كان باغي يسافر، الله يخليه ليه يا ربي والله يسهل عليه. وباباه بهذه المناسبة شرا ليه موطور النجاح، مسكين فرحو، دار ليه واحد surprise زوينه. ايوا الله يحفظو والله يسهل عليه يا ربي. وهادو جابهم لولد خالتي، قال لي هذا احسن cadeau جاني. المهم هنا كيتسالى الفيديو ديالي، بغيت نقول لكم شكرا لكم من القلب، شكرا لكم بزاف بزاف على التشجيع ديالكم والحب ديالكم. شكرا الناس المتتبعين الوفيات ديالي. البنات اللي بغيتو شي commande مرحبا بكم عند نهيله بنت خالتي، ما شاء الله ما شاء الله كلشي كديروا، دجاج محمر، لحم بالبرقوق، بسطيله دجاج، بسطيله الحوت، مملحات، حلويات. اللي بغات شي حاجة تصيفط ليا هنايا تصيفط ليا في اليوتيوب، تصيفط ليا في الايميل ولا في اليوتيوب ولا في اي بلاصه، في تيك توك حتى هو عندي، في انستغرام، وغادي نتواصل معاها وغنعطيها النمرة ديال نهيله، وان شاء الله باذن الله. نهيله ما شاء الله كدير حتى les tartes، مرحبا بكم. ونهيله كتصايب معكم ان شاء الله، على وجهي غتصايب معكم، وهي انسانه ظريفة بلا بيا غتصايب معكم. المهم شكرا لكم، ولا عجبتكم شي حاجة المهم قولوا تبارك الله ما شاء الله لنهيله، والله يسهل عليها. وشكرا لكم من القلب وبسلامه عليكم حتى الفيديو اخر ان شاء الله. خليو لي شي commentaire زوين لتحت بحال وجهكم الغزالة، وما تنساوش ديروا like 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 like. يلا بسلامه عليكم حتى الفيديو اخر.